زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى. الحلقة 11: الدعوة في الخارج وبيعة العقبة. بسم الله الرحمن الرحيم. منذ بداية البعثة بدأ النبي صلى الله عليه وسلم بدعوة الناس إلى الإسلام، فكان يعرض عليهم التوحيد ويقرأ عليهم القرآن ويدعوهم إلى عبادة الله وحده. وكان يعرض الإسلام على من قدم إلى مكة سائلا عن الدعوة، ومنهم ضماد الأزدي وأبو ذر الغفاري والطفيل بن عمرو الدوسي وعمرو بن عبسة، فكانوا يسألون عن النبي صلى الله عليه وسلم ويبحثون عن دعوته. كان عمرو بن عبسة السلمي من أوائل من أسلم، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يسأله عن الإسلام، فدعاه إليه. فلما أسلم أراد البقاء معه في مكة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إنك لن تستطيع ذلك يومك هذا، ألا ترى حالي وحال الناس؟ ولكن ارجع إلى أهلك، فإذا سمعت بي قد ظهرت فأتني. رواه مسلم. وقال ضماد الأزدي حين أسلم بعدما سمع كلام النبي صلى الله عليه وسلم: سمعت قول الكهنة، وسمعت قول السحرة، وسمعت قول الشعراء، فما سمعت مثل كلماتك هؤلاء، ولقد بلغنا ناعوس البحر، فهات يدك أبايعك على الإسلام. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: وعلى قومك؟ قال: وعلى قومي. رواه مسلم. كذلك كان الطفيل بن عمرو الدوسي الذي أسلم بمكة بعد سماع القرآن من النبي صلى الله عليه وسلم، ثم رجع إلى قومه فدعا أباه وزوجته فأسلم، ثم واصل دعوته حتى أسلم كثير من بني دوس، وكان منهم فيما بعد أبو هريرة رضي الله عنه كما جاء في سيرة ابن هشام. أما أبو ذر الغفاري فقد جاء إلى مكة يسأل عن النبي صلى الله عليه وسلم، فلما لقيه عرض عليه الإسلام فأسلم، ثم أمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يرجع إلى قومه، وأخبره بالرؤيا. قال: إنها وجهت لي أرض ذات نخل لا أراها إلا يثرب، فهل أنت مبلغ عني قومك؟ رواه مسلم والبخاري بمثله. فدعا رضي الله عنه قومه حتى أسلموا. بعد أن واجهت دعوة النبي صلى الله عليه وسلم عناد قريش وتكذيبها، زادت قريش من شدة أذاها، فاجتمعوا واتفقوا على حصار بني المطلب، وكتبوا صحيفة ظالمة علقوها داخل الكعبة قضت بعدم الزواج من بني المطلب وعدم البيع والشراء معهم حتى يسلموا رسول الله صلى الله عليه وسلم لقريش. دخل النبي صلى الله عليه وسلم وزوجته خديجة رضي الله عنها وبنو المطلب ومعهم بنو عمهم هاشم في شعب أبي طالب، وهو واد ضيق قرب جبل أبي قبيس بمكة، حيث عاشوا 3 سنوات في فقر شديد حتى أكلوا ورق الشجر من شدة الجوع. ومع ذلك لم يتراجع النبي صلى الله عليه وسلم عن دعوته. بعد انتهاء الحصار ابتلي النبي صلى الله عليه وسلم بوفاة أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها، ووفاة أبي طالب عمه الذي كان يحميه من بطش قريش، فازدادت قريش في ظلمها حتى ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف يعرض عليهم الإسلام، ولكنهم قابلوه بالسخرية ورموه بالحجارة.
لم يترك النبي صلى الله عليه وسلم الدعوة حتى في لحظات وفاة عمه أبي طالب، فكان يقول له: يا عم، قل لا إله إلا الله، كلمة أشهد لك بها عند الله. رواه البخاري ومسلم. لكن أبا طالب مات على ملة عبد المطلب، وكان ذلك من أشد المواقف حزنا على النبي صلى الله عليه وسلم. كانت العرب في الجاهلية تحج وتطوف، وكانت قريش تسقي الحجيج وتعمر المسجد الحرام وتقر بأن الله هو الخالق والمدبر، لكنها أشركت به، فكانت تلبي بقولها: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك إلا شريكا هو لك تملكه وما ملك، تعني الأصنام. وكانوا يكذبون رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يحكمون شريعته. قبل بيعة أهل المدينة عرض النبي صلى الله عليه وسلم الإسلام على قبائل العرب في موسم حجهم. أتى منازل كندا وكلب وبني حنيفة فرفضوا دعوته، وأتى بني عامر بن صعصع الذين أرادوا مبايعته على الإسلام بشرط أن يكون لهم الحكم بعده، لكنه رفض ذلك لأن دعوته لم تكن طلبا للملك، وإنما لإقامة دين الله. فلما عادوا إلى شيخ لهم أخبروه، فعاتبهم على ترك مبايعته، وقال: والذي نفس فلان بيده ما تقولها إسماعيلي قط، وإنها لحق، فأين رأيكم كان عنكم؟ رواه ابن هشام في السيرة. ثم التقى النبي صلى الله عليه وسلم بمجموعة من الخزرج فيهم أسعد بن زرارة وعبادة بن الصامت، فأسلموا وعادوا إلى المدينة، فبدأ الإسلام ينتشر هناك. وكان من أسباب إيمانهم أنهم عرفوا النبي صلى الله عليه وسلم بالصفات التي كانت تخبرهم بها اليهود في المدينة. في العام الثاني أتى بعض المسلمين من أهل المدينة 12 رجلا من الأوس والخزرج، معهم عبادة بن الصامت، فبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم بيعة النساء على الإسلام، وتابعوا الدعوة إلى الله في قومهم. أرسل النبي صلى الله عليه وسلم مصعب بن عمير إلى المدينة بعد بيعة العقبة الأولى، فكان يدعو الناس إلى الإسلام، ومعه أسعد بن زرارة، حتى أسلم رؤساؤهم، ومنهم سعد بن معاذ وسعد بن عبادة، وأسلم الناس بإسلامهم، وانتشر الإسلام في بيوت المدينة، ولم تبق دار من الأنصار إلا وفيها مسلم، لا يخافون من إظهار إسلامهم، بما مهد لبيعة العقبة الثانية. في موسم الحج التالي أتى عدد أكبر من الأنصار، وكانوا 70 رجل وامرأتين، وبايعوا النبي صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة والنصر والجهاد في سبيل الله. وفي هذا السياق قال الصحابي أبو الهيثم بن تيهان: يا رسول الله، إن بيننا وبين الرجال حبالا ونحن قاطعوها، فهل عسيت إن نحن فعلنا ذلك ثم أظهرك الله أن ترجع إلى قومك وتدعنا؟ فابتسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: بل الدم الدم والهدم الهدم، أنا منكم وأنتم مني، أحارب من حاربتم وأسالم من سالمتم. رواه أحمد وابن هشام. وهنا أذن النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين بالهجرة إلى المدينة، فبدأت مرحلة تأسيس الدولة. الحلقة القادمة الهجرة إلى المدينة وتأسيس دولة المسلمين. كيف بدأ المسلمون بالخروج سرا من مكة؟ كيف خطط النبي صلى الله عليه وسلم للهجرة؟ كيف وصل إلى المدينة وأسس أول دولة للمسلمين من أمته؟ تابعونا في الحلقة القادمة من تاريخ الأمة من البداية إلى النهاية. والسلام عليكم ورحمة الله.